رح نفوت بالبحر يا اخواتي. تخيلوا هيدا المكان هون بصير ارتفاع المي 3 امتار. تخيل انت هون ورجع عليك البحر. باي باي يا كبير. الجزيرة يا اخواتي بلشت تظهر قدامنا. اليوم حتكون تجربتنا مختلفة. حنروح على جزيرة نيوفيرك، بس الغريب انه الجزيرة حنروح لها بهيدي الأحصنة والعربات، يعني رحلة حتكون من العمر. حنحاول نقول له انه نقعد قدام. Tini, wie viel kriege ich? Voll? Schmidt, 1, 2, 3 mit Hund und einer davor. Die beiden kommen zu dir nach vorne eben. شكله قبل انه نقعد قدام. Nun sind noch 6 Leute, die aufsteigen. نحن حنطلع بهاي العربية. اطلع يا بابا يلا. ثانك يو. Noch einmal durch. اوه Da sitzt also einmal in die Mitte, dass ich außen sitzen kann. Da alles um. Das kann sein, dass ihr in Thunen umsteigen müsst. Ne? اوكي. بدون Wir müssen mal sehen, wie wir das hinkriegen. بدون حيجوا بعد اه فيمكن يغيروا لنا مطرحنا. اوه والله مطرحنا هلا استراتيجي. نحن المشوار حيكون ساعة ونص بالروحة، وحيكون ساعة ونص رجعة، وحنبقى بقلب الجزيرة تقريبا ساعة قبل ما يرجع البحر. يعني المشوار كتير خطر. Seid ihr fertig? فارتيش. قعدنا نحن حد الشوفير. هاي الشوفير قاعد صب دمع. Warte noch. So, genau. Aber eben kurz, ich bin Magdalena, wenn ihr irgendwas habt, مش einmal هلا Bescheid sagen. ما اخذ الكارت. Max und Ernie. دي كارتي. Genau. اوكي. Da ist meine Unterschrift drauf. Vielleicht werde ich noch Fußballprofi, dann wird das noch wertvoll. Komm. David, komm. سيارتنا صفيناها ورا. Komm. احنا عربية 2 3 عربيات، وهيدي كم يعني ادعس. اوه حتكون تجربة من العمر. هلا نحن حنمشي بقلب البحر، يعني مسافة تقريبا 12 كيلو متر بهيدي الأحصنة، والعربيات قاعدة مريحة، أما الصورات غير شكل. اوه عطتك دعست لها. برر يعني شوي شوي. نحن هلا بكوكسهافن بمنطقة ديزة. هاي المنطقة سياحية، يعني سياح كتير بيجوا من كل ألمانيا وكل أوروبا ومن جميع أنحاء العالم بيجوا لهون كرمال يعملوا هاي التجربة. اوه إلها فريم كمان. هيدا الفريم تبعولها، يعني إذا الأحصنة شردوا دغري أعطيها فريم يا معلم. اوه هون في كمان عربات. Wo soll ich hin, Tini? اوه عاجق اليوم. اوه عم نصف هلا. Weiter, komm.
هلا عم نجهز للانطلاق. هون نقطة التجمع. شوفوا كم عرباي، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 عربيات. الغريب انه بهيدي الرحلة هلا الطريق بتكون منشفة من المي، وقبل ما نرجع بتكون بلشت المي ترجع كمان، ترجع المي بتغطي المكان بالكامل. هلا عم تخبرني انه ما فيني استعمل ستيك كتير لانه الاحصنة بخافوا، وما فيني احكي بصوت عالي كتير. ف أنا نلتزم بالقوانين، يعني نحن بنحب القوانين كتير 100%. عم بيقولوا إنه يعني من فترة يعني صار في حالات إنه هاي العربية قلبت، صار في جرحى، مرات في ناس ماتوا، طلعت عاصفة وصار في ضباب وانفقد فيهم الاتصال وماتوا يعني. فنحن هلا ان شاء الله مفروض انه طالعين بطقس حلو، ان شاء الله ما بصير شيء. هلا رح نمشي، رح نتكل على الله. شكله هيدا البوس اللي قدامنا هو القائد الفريق. Nein. اوه يلا بسم الله الرحمن الرحيم. نحن اتكلنا على الله، بلشت رحلتنا وان شاء الله نرجع بالسلامة. اوه والله سريع. اوه هيدا البحر. عم تشد بالفرام. Komm. يا الله والله رعب رعب، رح نفوت بالبحر يا اخواتي. Komm. هلا مثل ما شايفين وصلنا على بداية البحر، وهلا رح تشوفوا البحر قدامنا كيف منشف. سبحان الله. بهاي الفترة نحن معنا بس 4 ساعات قبل ما البحر يبلش يرجع. اوه عنا ساعة ونص روحة وساعة ونص رجعة، وعنا ساعة واحدة بقلب جزيرة نويفيرك. Und da hinten ist auch ein Weg, der da lang führt, weil da auch so eine Beine sind. Die führt zur Fahrrinne von der Elbe da. Da kann man dann ganz nah an die ganz nah, ne? Also verhältnismäßig nah an die Schiffe ran. Es wird immer breiter. Die Salenburger sind da jetzt auch gerade schon drin. Die aus Salenburg mit dem Badwagen kommen, da ist das dann richtig tief auch. Komm. Ah ja, aber die Fußgänger gehen auch hier durch. Hier können die durchgehen, da hinten können die auch durchgehen. Solange, also man sagt immer so, jetzt zum Beispiel auch weil du reitest, wenn die Badwagen da durchkommen, kommst du da auch durch. Du musst natürlich wissen, wo du langlaufen kannst und wo nicht. Aber hier darf man überall noch durch. Hier darfst du überall noch durch. Ah ja. بالحلقة الماضية عملت لكم أنا حلقة عن المد والجزر، وفتت لجوا على قلب البحر وعملت هونيك بهذا المكان قدام. عملت قعدة وأرجيلة وعملنا كوباية شاي. وهلأ بهاي الحلقة راح نفوت على قلب جزيرة نويفيرك. هاي الجزيرة تابعة لهامبورغ. هلا بحكي لكم قصتها بعدين. هيدي الناس رايحين مشي على الجزيرة، يعني في ناس بتروح بالعربات والخيل، وفي ناس بتروح مشي تقريبا بدها 4 ساعات لتوصل على قلب الجزيرة. Sehen die das schon, aber wenn irgendwas passiert, هذا اللي وراي ما عم يسكت، ما عم يسكت، ده wenn بحر du jetzt ضبع. hier bist, dann sieht dich keiner, wenn du hier rumsingst und so, ne?
Das wird, wenn die da durchkommen, dann ist da auch so Wasser, dass es maximal bis zum Bauch, also maximal. Ach Wenn, so. wenn wirklich viel Wasser ist, die Ja. laufen ja später normalerweise los. Ja, ja. Also jetzt wird es noch weniger. Aber. Ja. Es wird bis Niedrigwasser wird es halt immer weniger und am Niedrigwasser dann kannst du da so eigentlich durchlaufen. Das seht ihr aber auch gleich. Ah, okay. Das heißt, also wir fahren ein bisschen schneller, weil wir durchfahren können Weil wir hin früher. und zurück wollen. Genau, verstehe. Und die anderen, die laufen ja nur hin. Schön, ja, genau. Das seht ihr gleich. Es wird bestimmt gleich, wenn wir zurückfahren, Ja. sauvoll im Bad. Also da sind richtig viele Menschen jetzt gleich auf dem Weg nach Neuwerk, dass du dir denkst, Ja, ja. die Insel ist dann auch voll. Ja, ja, die ist voll. Die übernachten ja dort. عم تقلي انه بس وطي هذا. ما ارفع الكاميرا لفوق. فالاحصنه بيخافوا ممكن ينطوا لفوق يا معلم. Ernie, الله يسترنا. komm. This Annie Das Ernie, Ernie? und das Max. and das Max. Oh, Chin. Das Annie and das Max. Okay. Ja. Ernie ist ein bisschen größer. Ja. Ein bisschen. Aber Max ist jetzt gerade noch ein bisschen schneller. Ah ja, okay. Max ist auch schon Wo kommst du? Ich komme aus Berlin. Berlin. Er ist Oh, Berlin. ich komme aus Libanon. Aus dem Libanon? Ja, you see Libanon? Yes. Libanon. Libanon. Ja. Ah, Middle East. Was alles? Ist da noch Krieg oder ist jetzt da Ruhe? Ja. Ist Krieg. كريك يا شو يعني كريك؟ حرب يا كريك. Gutes Where Gespräch. is du? Henry. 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 Ja. هنغي. Henry. إيش شيعيتو. Shiaitu. يا شيعيتو. Shiaitu. From Tiri. Tiri. Und das haben wir noch lange nicht. Okay. Und der Wagen geht ja quasi mit hier. Ja. Und die تخيلوا يا اخواتي هيدا الحصان اني وزنه 1 طن. هاي المعلومة هلا عم بتقلي اياها هيدي اللي عم بتسوق فينا. كل ما نبعد عن الشط بتحس حالك بعالم تاني. يعني تخيل هلا نحن عم نمشي بقلب البحر صرنا بعاد شي 3 كيلومتر عن الشط. هيدي ناس عم تعمل كمان رياضة. مثل ما قلت لكم نحن انطلقنا من ديزة وهيدي العربات يلي قدامنا هول عم يجوا من زالنبورغ. يعني في منطقتين لهيدي الرحلة، منطقة من ديزة ومنطقة من زالنبورغ. Ernie, اوه هون المي غميقة. komm, Max. Max, هاي بتجي كمان من الجزيرة بينقلوا اغراض. Wie hoch Wasser zurück? wie hoch? Ja, wie hoch? Hier bin das so hoch, wie ihr da an den Algen seht. Komm. Oh, 3 متر. Ja. اوه يعني المي بس ترجع ترتفع 3 متر. يعني تخيل انت هون ورجع عليك البحر. باي باي يا كبير. بدي احاول Hält اسالها es einfach nicht. كم كيلومتر المي بترجع لورا. Und es hat ja quasi die Wand vor den Augen mit dem Badwagen. Wie viel dies Wasser zurück Kilometer? Wie viel? Ja. Das weiß ich nicht. Also bis hinter Neuwerk auf jeden Fall. ورا الجزيرة. Oh, 20 كيلومتر. Schon. Mindestens. يعني تقريبا ترجع المي 20 كيلومتر لورا. تخيلوا هذا الشيء بصير كله خلال 6 ساعات يوميا. يعني يوميا مرتين. سبحان الله اخواتي. Wir machen dann quasi Taxi. هيدي ناس عم ترجع كمان. اصحابنا هلو. Komm. كاين بيرسون ديس. Die holen die ab. Moin. هول رايحين يجيبوا ناس ويرجعوا. خليكم ابو مهدي لغات.
سعدينك يا ابو مهدي. هيدي العلامات هون طبعا كرمال ترشد السفن. Komm, weiter, ja. Hallo, Silke. Loslaufen wie Wir laufen dann auch. jetzt Also von 11. der Berg läuft jetzt eigentlich noch keiner weg. Ist ja noch voll am في هيدي العلامات اللي موجودة هون على طول الطريق. بدي احاول اسألها لشو هني هون. wofür das? Wegmarkierung. Also, dass man weiß, wo man langlaufen soll. عشان الطريق كان منه. كرمال نستدل على الطريق. يعني هيدي الإشارات موجودة على طول الطريق لحتى نوصل على الجزيرة. حاول نشرب كوباية شاي. أوه، هاي كوباية شاي عالمية بقلب البحر. Komm, أوه يا محمد كنا حنوقع. super, komm. أوب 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 أوب. مالت فينا العربية. والله هون في مي كتير هيك. Komm. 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 تقريبا هون في شي نص متر مي. اوه هيدا عم بدوبل. كنت تاك. الله سحب سحب سحب. في معلومة بدي أقول لكم إياها، إنه أني وماكس مش كل يوم بسوقوا بهيدي الرحلة، يعني يوم بسوقوا ويوم بيرتاحوا. Max. Damals zwischen die beiden Büsche durch und nicht so dicht an den Pfahl. Da ist aufgelaufen. Da ist da einer ins Loch. Komm. نحن بلشنا نقرب على الجزيرة، بعد لنا تقريبا شي 1 كيلومتر. بدي احاول اسألها إذا في إرسال على الجزيرة. Fernsehen. Gibt es dort Netz hier? Internet. Ja. Muss man gucken. Also irgendwo gibt es auf jeden Fall Netz, aber ob es so gut ist. في بمطارح بس مش كتير قوي، يعني بضل في شوية تغطية انترنت جوا بقلب الجزيرة. تجربة كتير حلوة. Welche? هيدا صاحبنا Das عرفنا ist das عليه ابو Wahrzeichen. عوينات Das ist quasi das من Übel برلين. zur Kugelwake. اوه هون الجزيرة يا اخواتي بلشت تظهر قدامنا. هاي المنارة التاريخية عمرها تقريبا 600 سنة. هلا رح نصوركم اياها بعد شوي عن قريب. تقريبا 1 كيلومتر بنوصل على الجزيرة. اوه اخيرا بلشنا نوصل على الجزيرة. بدنا تقريبا 100 متر. واو، في ناس بلشت تطلع على اليابسة. تخيلوا نحن هلا قطعنا 12 كيلو متر بقلب البحر حتى وصلنا لهون على هذه الجزيرة. Komm, Ernie. Ernie. أخيرا وصلنا على الجزيرة، جزيرة نيوفيرك. أوه شو عم بصير؟ Komm. رجعت علينا هيديك العربية.
Kann die mir innen und ich den innen hacken? عم بيعيط هيدا اللي قدامنا. ابصر شو صار معه. والله شي بخوف. بعتقد هيدا الحصان اللي قدامنا هونيك هو اللي عمل المشكلة. هذاك الحصان اللي قدامنا هو نقزان وعم بيخوف بقية الأحصنة. اوه طلع له دم من تمه يا بابا. شايفة؟ طلع له دم من تمه. في حصان هيدا اللي ورانا كان طلع له دم من تمه. ظهر يمكن علقوا مع بعض الحصان والأحصنة، ضربوا بعض أو شيء بعتقد. هلا هي عم تحكي على التليفون مع حدا كرمال هذا الموضوع. تخيلوا نحن هلا بهامبورغ. هاي جزيرة هون تابعة لهامبورغ. هلا بحكي لكم قصتها. هلا الركاب بلشت تنزل. شي رائع، حتى الكلب جاي معنا. تخيلوا من أكثر من 600 سنة تقريبا الناس كانوا بيراقبوا البحر من هيدا المكان، وكل السفن يلي كانت تدخل لهون كانت تمرق من قدام هيدا البرج الضخم. الغريب انه هيدا البرج صمد بوجه العواصف والبحر لمئات السنين. هلا عم يعملوا له صيانة. من زمان كانت هامبورغ بتعتمد كتير على البحر، لازالت لغاية اليوم يعني تعتمد كتير على البحر. عشان هيك بنت هيدي المنارة الضخمة يلي وراي. شوفوا من المنارة. يعتبر بحر الشمال كتير خطير، في عواصف قوية كتير بتيجي بهذا البحر وضباب. عشان هيك قررت هامبورغ تبني هيدا المنارة يلي وراي، تبنيها كرمال حماية هيدا الممر من هيدي الشغلات. كمان في هون على هيدي الجزيرة مطعم. هيدي الأسعار. تخيلوا هيدا المبنى مبني هون من 1854. هنعمل تمشي بهيدي الجزيرة. هون في مثل جنينة، بحيرة. تخيلوا نحن هلا بنص البحر، جزيرة، تحس حالك بعالم تاني. شوفوا لي هالبنك هيدا هون، خلينا نجربه. يا عين وهي قاعدة. شي فخامة والله. شوفوا جمال هيدي البحيرة، مليانة بط في قلبها. في هون مركز للشرطة والإطفاء كمان إذا صار أي كارثة أو أي حريق. شوفوا لي هالمنظر. وهاي الإسعاف كمان موجودة على قلب الجزيرة لأي حالة طارئة بتصير. هيدي الناس بيعملوا تدريب، بيجوا على هاي الجزيرة بيتدربوا على هيدي الخيول. تجربة كتير حلوة. أكيد بنصح الكل يعملها لهي التجربة. بس أنا فزعان شي حصان يخبط يبلش ينط علي. سبحان الله. هيدي الجزيرة معزولة تماما عن البشر. فيها شوية ناس بيسكنوا هون فيها.
طبعا بيستفيدوا من المواسم السياحية. في بيت هون كمان. هيدي هي المنارة الحديثة. غريب هيدا المكان بيجمع بين الحديث والماضي. ما معنا وقت كتير، بس معنا ساعة واحدة على قلب الجزيرة قبل ما تبلش المي ترجع، لأنه بعد معنا نص ساعة بس. كتير الوقت ضيق، بينما في ناس بتيجي مشي أو بالعربية بتبات ليلة هون بالجزيرة، تبقى لتاني يوم، يعني هيك ساعتها بتاخد راحتها. في شوية سكن على الجزيرة، والناس بيستخدموها مثل يعني بيوت للعطلات. في ناس بتحجز هون وبتقضي كم ليلة هون على هاي الجزيرة الحلوة. هاي المنارة الحديثة يلي خبرتكم عنها، هيدي انعملت بجديد. أنا هلأ بالجهة الثانية من الجزيرة. شوفوا حتى البحر لهون منشف، ما في آثار للمي. يعني المي بتبعد من الشط دونن باتجاه العمق لجوا 20 كيلومتر، ما بيكون في مي، مستنقعات خفيفة. بعد 6 ساعات تقريبا المي ببلش ترجع. عشان هيك نحن بهيدي الرحلة ما معنا وقت كتير. شوفوا هيدا المنحدر اخواتي هون عاملينه، اذا صار في فيضان فبيحمي الجزيرة من المي او عاصفة ضخمة. هدوء مش طبيعي، ما في غير صوت العصافير. بعد معنا 5 دقايق، إذا ما وصلنا على الوقت العربيات بيتركونا بضلوا رايحين. صراحة كتير حلوة المنطقة، أنا مش حابب فل. عم تحكي مع الحصان، هذا شكله عم بقول تجمع تجمع. نحن ما ننطر فوق على هيدي الهضبة كرمال نقدر نطلع على العربية. حتى هيدي المنازل يلي هون محمية بهيدا السور. إذا بتلاحظوا معي في سور هون، وحتى مكان البوابة تشوفوا هون في بيركب باب، حتى المي بتعيش تدخل لجوا لعند البيوت والمنارة. هيدي عربيتنا نحن وصلت. اوه في ناس كمان جايين من هون. وهيدي الشوفيرة تبعيتنا، وهيدي الأحصلة تبعولنا، هيدا اني وماكس. نحن هلا بنطلع على قلب العربية. هاي القافلة الثانية كمان عم تمرق من حدنا. Nein, hier. اوكي Aber wenn ihr wollt, kann ruhig noch jemand nach vorne. Komm, ثانك يو. sitzen alle. 25 الحرارة. هلا انطلقنا، ان شاء الله بنرجع نوصل على السيارة بالسلامة. Komm, Schere, komm. Danny, komm. Weiter. نحن وجايين على الجزيرة Komm, بتكون متحمس لحتى تعرف komm, Schere, komm. شو مخبالك هون. بس هلا نحن وراجعين بتحس انك عم تترك Schere, komm. عالم مختلف كامل وراك. Komm. Komm. Schere, komm. Komm. هيدا اني وهيدا ماكس، بعدين يرجعونا على البيت بقيادة هيدي البطلة اللي معنا. والله شوفيرة. عم ننزل هلا على قلب البحر.
بطريق العودة. هيدي الناس بتيجي ماشية على الجزيرة، هيون هلا بلشوا يوصلوا. فهول ما بيقدروا يرجعوا بنفس النهار، هول لازم ينطروا لتاني يوم، لأنه هلا البحر بعد تقريبا ساعة وبالضبط ببلش يرجع البحر. Danke. Komm. الجو كتير ممتع. أنا أول مرة بحياتي بجرب هيك تجربة، إن شاء الله رح أرجع أعيدها مرة تانية. بس المرة الجاية يمكن إجي مشي وببقى لتاني يوم هون بقلب الجزيرة. الشيء الحلو إخواتي بهاي التجربة والغريب إنه هلا نحن داخل البحر 12 كيلومتر. بعد لحظات تقريبا ساعة من هلا هيدا المكان بينغمر كله بالمي. يعني تخيلوا هيدا المكان هون بصير ارتفاع المي 3 امتار. فكل واحد وصل معنا لهيدا المطرح بالحلقة يكتب بالتعليقات سبحان الله. تخيلوا هلا نحن وراجعين عجقة سير بقلب البحر. شوفوا المشهد. يعني كمان الشيء الغريب يلي بتتعلمه من هاي الرحلة انه الانسان ما بيقدر يتحكم بالطبيعة. الطبيعة هون هي اللي بتسيطر على كل شيء. Diese people schlafen hier, ja? Ja. اوكي. هاي الناس اللي هلا عم تجي هيدي ما فيها ترجع اليوم، خلص بتنام هون بالجزيرة. Ey, Ernie, komm. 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 Alle ab, komm. Alle ab, komm. Super. هوبا. احيانا المناطق يلي بتتحكم فيها الطبيعة هي اللي بتعكس الجمال والعظمة. Komm. Alle ab, komm. Soll das Ding hoch? Komm. من بعد هذا المشوار الحلو كتير هلا شو صار بدنا نحن وراجعين. الله يا كبير، هاي كوباية شاي هيدا حقها $1,000,000 يا كبير. يا شعور رائع والله. من هذا الاتجاه هون عربات بتروح على زالنبورغ، ومن هذا الاتجاه هون على ديزي. Ist eine Person gestorben hier? Nee, Nee? noch nicht. فهيدا شيء منيح، بس في بعض الحالات عربات من هيدي وقعت
قلبت، صار في اصابات يعني. بس اير ايست ميديا ميديا يو. Ihm ist warm. اه هلا الاحصنه شوبوا، بعد بدنا تقريبا نص ساعه بنوصل على الشط. هينا قربنا. هيدي الطريق من هون تاخدنا على البرج تبع المراقبة. Hier keine Wasser Nee. and here Wasser. Ja, Was ist das? das ist die Fahrrinne von der Elbe. هيدا مجرى نهر الألبة بيوديك لجوا على قلب هامبورغ، فبضل في مي، وعشان هيك مثل ما انتم شايفين السفن بتعبر بهداك المكان. بينما هون سبحان الله هذا المكان هون مكان البحر ما في مي ابدا. Komm, Max, Annie, komm. Hör auf. Hey, Rafkan. Komm. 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 لاحظ هيدي القشط هي مثل الدركسيون تبع الحصان، يعني اذا بدها تلف على اليمين بتشد هيدا القشاط على اليمين، اذا بدها تلف على اليسار بتشد هيدا القشاط يلي على اليسار. سبحان الله، حتى الحصان الأحصنة يعني يفهموا عليها، بعيط لهم أو بيوقفوا أو بيأسرعوا. Komm jetzt. يا هلا عم بتعيط له ماكس، عجل يا ماكس. بس صاروا ماكس ورفيقه مستويين على الآخر. يعني فرطوا. Hör auf. أنجأ بعد فيهم ماشيين. رحلة 4 ساعات بقلب البحر كتير صعبة، جارين عربية ضخمة مليانة أشخاص، الله يكون بعونهم. Komm. هلا نحن عم نوصل على نقطة الانطلاق، وهيدي سيارتنا العزيزة. هلا وقفة. Komm. Einmal die Bank mit. يا ثانك يو. Genau. يب تشيز. Tschüss. Dankeschön. Dankeschön. Tschüss. تشيز. في سنة 1299 حصلت هامبورغ على حق البناء لهذا البرج، وحوالي سنة 1310 تم إنشاء أول برج فعلي في الجزيرة. في سنة 1374 حصلت كيرتي واحترق البرج بالكامل، وبعدين بسنة 1375 رجعت بلشت أعمال البناء وإرسال المواد للجزيرة. حتى بعد مئات السنين البرج بلش يتفكك شوي شوي، فاضطروا يركبوا قضبان حديدية ضخمة لتضل الجدران ماسكة ببعض وما ينهار البرج بالكامل. فقط ببداية القرن التاسع عشر تمت إضافة الفانوس أو غرفة الضوء أعلى البرج. أول نظام إنارة تم تركيبه سنة 1814. بسنة 1892 تم تحديث النظام بالكامل باستخدام عدسات خاصة اسمها فرنسن لينسن. من بعد حرب نابليون البرج نجا من التدمير بلحظات،
وبعدها مباشر تحول من برج دفاعي قديم لمنارة بحرية بتدل السفن داخل بحر الشمال. حوالي سنة 1900 خضع البرج لواحد من أكبر عمليات الترميم بتاريخه، والجدران والشكل يلي عم تشوفوه اليوم جزء كبير منه ناتج عن هيدي المرحلة. هيدي اللوحة بتشرح كيف بدهم يحافظوا على هيدا البرج بالمستقبل مع إبقاء طابع التاريخي، والفكرة إنه بيضل المكان مستخدم للسياحة والضيافة مع المحافظة على شكله ووظيفته كمنارة تاريخية قديمة. الحفاظ على هيدا البرج اللي عمره مئات السنين مش شغلة سهلة، حتى الملح والرطوبة داخل هوا البحر صاروا جزء من المعركة اليومية لحماية هذا المكان التاريخي. بعد لليوم في أسرار داخل هيدا البرج ما حدا بيعرف تفسيرها بالكامل، مثل شو سبب وجود فتحة نار داخل برج المراقبة، أو مين صنع هيدا الأثاث التاريخي الموجود جوا، وحتى هيدا الأثاث القديم صار جزء من قصة البرج وتاريخه. كل طبقة موجودة داخل هيدا البرج كانت بتخبي قصة جديدة، ومع كل جزء كانوا بيفتحوه أثناء الترميم كانوا بيكتشفوا آثار وأسرار جديدة عمرها كمان مئات السنين لورا. هيدي اللوحة بتشرح إنه شكل البرج الخارجي تغير عبر مئات السنين، وكل فترة تاريخية تركت نوع مختلف من الحجارة والترميمات على الجدران. هيدي اللوحة بتحكي عن مشروع ترميم وتحديث برج نايفرك حتى يبقى